شوف ميا شو جوها، ميا عم بيوكلوها. الله الله على الاجواء الحلوة تبع وجدان. مترشحين جوج مسابقات. ايه شفت والثالثة في الطريق، اللي في العراق والمسابقه اللي في السعودية. أهلين. اهلا بالعروسه بتاعتنا. أهلين يا مزة. يا هاي شفتك يا ميا انت وممدوح موتوني ضحك، موتوني ضحك على ال explore. والله خطيرين. يا هلا يا هلا مرحبا، خلينا ندخل جولة نشوف. يا عمري أنا. يلا أنا اسمعوا جولة واحدة، وعشان عم بعمل شغلة. شو هي الشغلة؟ خلينا نعمل معك شغلة كمان، خبرينا شو هي الشغلة. عندي رحلة بحث. بحث عن شو؟ بحث عن الكنز. بدنا احنا كمان نلاقي كنز. إيه، كل حدا يبحث، يعني ما فيني اخذكم معي على الرحلة. وجدان لو بدك تلاقي الكنز العالم الموازي، دايما دايما في العالم الموازي. وجدان. الزين. يا الزوينة. الزوين. وين ما بدك تلاقي الكنز؟ هنا كنز. راح نجيبوا لك كنزين، انت مو بس كنز. كنزي باذن الله. فين الكنز؟ راح تكون Joy Award، والجائزه الثانية شو هي؟ تبع العراق Award. Award، Iraq Award. حلو. Double يا حلوين. لازم يجيبهم الاثنين. والحين جمهوري بيرشحني للمهرجان في مصر. انا كمان اذا دخلت لجائزة لازم توقفي معي وجدان، تمام؟ طبعا. ايه ده؟ انت انا بوقف معك وانت توقفي معي. بس انت بس شو في جوائز يعني للشباب؟ ما في. كمان بتوقف معك. ما في جوائز ولا شيء، بس يلا بنخترع جائزة بإذن الله. ايه يا حلوين، يلا double. راح اخبرك شيء بس يعني لا تستغربي، okay؟ ما مش عارف، انا كان بدي اخبرهم اياه والله، بس يعني خايف لا ياخذوا الموضوع غلط. ايوه الناس بيقولوا لي صوتي ضدي. Thank you سامسونج. انا صوت ضدك؟ بيقولوا لك صوتي 100 100. طب هم ما شافوا. علقت مين؟ فترة ولا هم بس بينقلوا الاخبار السيئة؟ سامسونج thank you. شفت ازاي؟ لسه حلوين double. انا مش انا اللي قلت، هم اللي قالوا. ايه وانا برد عليهم عادي. انتوا ما بتشوفوا وقت انا صوتت معها، بس وقت وانا ما صوتت ضدها اساسا، انا قلت بس يعني انا عم شوف كرم الشعب السعودي فرديت لهم الجميل، قلت لهم صوتوا. كلهم يستحقون والله. اكيد اكيد، اي واحد فاز يستحق، ومبروك لهم من العين. تمام. واذا فزنا احنا او يبقى كرم من ربنا. اكيد. ايوه يا حلوين. Yes. بس انا الشيء الوحيد اللي ما فهمته يعني جد والله، مع كامل احتراماتي للكل، فاهمين؟ احنا في ال Joy Award مين بنعرف؟ سامسونج thank you. يعني بس السؤال. كثير تسلم. والله انا عن نفسي لو ما وجدان ما بنزل التطبيق، يعني شو بدي فيه؟ ربي يخليك يا فارس. والله وجدان شو بدي حتى نزل في التطبيق؟ انا نعرف، انا نعرف، ها انا احكي معك تونسي، ايش بيك؟ يعني في منطق. شوفوني. Okay ضحى، ضحى ما بعرفها، ما بعرفها انا كشخص لشخص. ليش بدي صوت لانسان انا ما بعرفه في الحقيقة؟ ما بعرف. فاهمين؟ صح. ليش؟ انا عن نفسي كفارس بحكي لكم. هذا طريقة تفكيري. عادي عادي، بالعكس كل واحد يستحق، وحتى اللي منافسين معايا كلهم يستحقون. يعني مثلا توليت، توليت فنان كبير، أنا بعتبره فنان مش حتى مبتدئ. يعني واحد اسمه تولي تولي بيغني استنى الأغنية المشهورة تبع.